السلام عليكم. النهارده هنحل أسئلة اختبر نفسك والمقالي بالنسبة للانعكاس الكلي للضوء. أول سؤال عندي بيقول لي سقط شعاع ضوئي من الزجاج على السطح الفاصل مع الماء فتغير الطول الموجي له من 5000 إلى 5625. عايز الزاوية الحرجة من الزجاج إلى الماء. زي ما اتفقنا إن ساين فاي سي عبارة عن صغير على كبير 5000 على 5625، وبعد كده أعمل شيفت ساين للمقدار ده كله، هيطلع لي إن الفاي سي عبارة عن 62 و73 درجة. بعد كده نمرة 2 بيقول لي لو علمنا ان الزاوية الحرجة للزجاج مع الهواء 41 81 والزاوية الحرجة للزيت مع الهواء 43 23. عايز الزاوية الحرجة من الزجاج للزيت. منين لفين؟ من الزجاج للزيت. يبقى ساين فاي سي من الوسط الأول، يبقى ساين الزجاج فين؟ اللي هو 41 و81 على ساين الزيت فين؟ اللي هو 43 و23. الكلام ده هيطلع لي ان الفاي شفت ساين المقدار ده يطلع لي ان الفاي عبارة عن 76 و74 من 100 درجة. بعد كده بقى نمرة 3 بيقول لي الشكل المقابل ما الزاوية التي تمثل الزاوية الحرجة. الزاوية الحرجة يعني خلاص هي سقطت فبيقابلها زاوية حرجة. أكيد طبعا الزاوية 2. ليه؟ لأن احنا قلنا هي الزاوية المحصورة بين الشعاع الساقط والعمود المقام، مفيش حاجة خالص موجودة بين الشعاع الساقط والعمود المقام إلا نمرة 2. نيجي بقى لنمرة 2 بيقول الأوساط 1 و2 و3 أوساط شفافة. فإذا مر شعاع ضوئي كان بالشكل التالي فما الترتيب الصحيح لسرعة الضوء. أول حاجة أنا هرتب على حسب الكثافة الضوئية وعليها أعكسها. احنا عارفين ان الضوء لما يجي ينتقل ما بين اوساط هنا حصل انعكاس تام او انعكاس كلي، يبقى الوسط ده ان 2 يعتبر اكبرهم. ليه انا قلت ان 2؟ ما هو هنا برضو يعتبر هنا حصل انعكاس او زاوية حرجة. طالما ظهر زاوية حرجة يبقى ده اكبر من ده واكبر كمان من ده، يبقى ان 2 اكبره. تمام خلاص. بعد كده عندي هنا الوسط 1 والوسط 2. هحلها ازاي؟ هنا المفروض ان هنا حصل انعكاس تام وهنا نفس الزاوية وحصل زاوية حرجة، فهنحلها برضو ازاي؟ عن طريق قانون سينل. انا هنا نفس الزاوية ولنقل ان هنا سيتا وهنا سيتا بالتبادل. تمام خلاص. يبقى بالنسبة لده اللي هو ان 2 ساين سيتا بتساوي ان 3. ان 3 ليه؟ لان ساين 90 بكام؟ بواحد. انا عندي بالنسبة للوسط الاول انا لو انا ساقطة بالسيتا هتكون كبيرة لدرجة ان هي بتنعكس، فما يعني اكيد ايه الساين دي هتكون اقل منها. تمام، يعني ساين سيتا 1 اقل من ساين سيتا، صح؟ ليه؟ لان هو دلوقتي انا لو قلنا ان دي زاوية حرجة بمقدار 70 فالمفروض ان ده هتبقى زاوية حرجة بمقدار 40. وزي ما اتفقنا في الشرح ان الساين بتتناسب طردي مع السيتا، كل ما كانت قيمة السيتا اعلى كل ما كانت قيمة الساين اعلى، فبالتالي يبقى ان 1 اقل من ان كام؟ من ان 3. يبقى خلاص هرتبهم. انا عارفه ان الاثنين اكبر من ايه؟ اكبر من ان 3. اكبر من ايه؟ ان 3 هنا هي هقرا كده اكبر من ان 1، وعليه هعمل السرعات. انا عارفه ان العلاقه عكسيه، يبقى الفي 1 اكبر من في 3 اكبر من الفي 2. هنلاقي ان الاجابه دي نمره ب. بعد كده نمرة 12 اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. أنا عندي هنا منشورين. بيقول الشكل المقابل يمثل منشور عاكس عند سقوط الشعاع الضوئي عمودي على الضلع بي سي فإنه يخرج من الضلع إي. واحنا بنقول إن هو بيسقط على أحد الأضلاع، إيه اللي بيحصل؟ بيرتد. تمام، بينعكس 90 درجة. طب هو هنا برضو سقط على أحد الأضلاع، هيحصل إيه؟ هينعكس 90 درجة. وبعدين هيجي هنا هينعكس 90 درجة، هيجي هنا هينعكس 90 درجة، فبالتالي هيطلع لي منين؟ من البي سي برضو. تمام، نمرة د هي الإجابة الصحيحة. تاني دلوقتي واحنا بنشرح الانعكاس على المنشور العاكس، قلنا لو هو ساقط على أحد الأضلاع مش على الوتر، ايه اللي بيحصل؟ بيحصل له انعكاس واحد بس. طيب هو دلوقتي حصل له انعكاس واحد وخرج منين؟ خرج من المنشور خلاص اهو، راح على فين؟ راح على المنشور التاني. نلاحظ ان المنشور التاني ده ساقط على ايه؟ ساقط على الوتر. فما يسقط على الوتر احنا اتفقنا ايه اللي بيحصل له؟ بيحصل له انعكاسين في المنشور. فده اول انعكاس وده كده تاني انعكاس، وهيخرج هيتجه فين؟ هيتجه على المنشور ده. هيسقط على ايه؟ هيسقط على ضلع، فيحصل له انعكاس ايه؟ مرة واحدة، فبالتالي هيخرج من نفس الضلع اللي هو البي سي.
يبقى قبل اما نحل حاجه زي دي بنحدد انت ساقط على الضلع ولا على الوتر. لو على الضلع يبقى انعكاس واحد، لو على الوتر يبقى انعكاسين. يبقى نمره د هي الاجابه الصحيحه. تاني حاجه بقى نمره 2 بيقول لي في الشكل المقابل يمر شعاع ضوئي خلال احد منشورين ثلاثيين متماثلين من مادتين مختلفتين، عايز معامل الانكسار النسبي بين المادتين 1 و2. معامل الانكسار النسبي اولا هو عايز ان 1 2، ان 1 2 زي ما اتفقنا احنا بنقرا كده بالعكس، يبقى ان 2 على ان ايه 1. تمام. وزي ما اتفقنا ان انا لو انا عندي وسطين في زوايا سقوط وزوايا خروج يبقى على طول بنستخدم قانون سينل. يبقى ان 1 اللي هو ده في زاويه ايه ساين فاي سي بتساوي ان 2 ساين 90 اللي هي بواحد، يبقى ده مش موجود. انا عايزه ساين فاي سي اللي هي ان 2 على ان 1. دلوقتي انا هعرف فاي سي ازاي، او ان انا هجيبها عن طريق ايه؟ دلوقتي لو جينا بصينا هنا ده كده عمود مقام وده كده ايه 90 درجة، يبقى الفاي سي ودي بتتملي 90 درجة، وانا عارفة في المثلث ده ان هو مثلث ايه 90 درجة، يبقى دي زائد دي برضو بتتم 90 درجة، يبقى الفاي سي بتساوي لي ايه الزاوية اكس. لحد كده تمام؟ تمام. وده كده مثلث قائم معروف اضلاعه دي 3 وده 4، يبقى ده كده كام 5. وانا عارفة ان ساين الزاوية عبارة عن المقابل اللي هو 3 على الوتر اللي هو 5، يبقى 3 على 5 يبقى المقدار ده بتساوي 6/10، وده بما يعادل ان 1 2، يبقى الإجابة نمرة ألف. نيجي بقى لأسئلة المقالي. فسر العبارات التالية. أول حاجة بالرغم من سقوط الشعاع الضوئي من وسط أكبر كثافة على السطح الفاصل إلى وسط أقل كثافة إلا أنه قد لا يحدث انعكاس كلي للضوء. ليه؟ لأن الأشعة قد تسقط بزوايا أقل من الزاوية الحرجة، فبالتالي بيحصل انكسار للضوء بصورة عادية جدا، أو إن هي بتسقط بتساوي الزاوية الحرجة، فبرضه الزاوية الحرجة بيتم انكسار للضوء. تاني حاجة الضوء الذي ينبعث من مصدر تحت سطح الماء يحتمل عدم رؤيته في الهواء، لأن الضوء يسقط من وسط أكبر كثافة إلى وسط أقل كثافة، وقد يكون ساقط بزاوية أكبر من الزاوية الحرجة، فبالتالي يحدث انعكاس كلي للضوء. تالت حاجة استخدام الليفة الضوئية في المنظار الطبي. طالما قالك ليفة ضوئية من الأفضل إن احنا بنتكلم عن العملية ذات نفسها، يعني ما نكتبش إن هي بتنقل الضوء وخلاص. ليه؟ لأن الضوء بيسقط خلال الليفة الضوئية على الجدار الداخلي بزاوية أكبر من الزاوية الحرجة، فيحدث عدة انكسارات متتالية، فبالتالي حتى تخرج من الطرف الآخر دون فقد إيه للطاقة أو الكفاءة، فبالتالي أقدر إن أنا أوجه مسار الضوء للمنطقة اللي أنا عايزاها أو صعب الوصول إليها. رابع حاجة المنشور العاكس، بفضل استخدامه عن السطح المعدني لأن كفاءته بتكون عالية جدا قد تصل إلى 100%. تاني حاجة إن هو بيطلى بطبقة من فلوريد الألمنيوم أو فلوريد المغنيسيوم اللي بتزود لي من الكفاءة. تالت حاجة إن مفيش سطح معدني كفاءته 100%. الرابع حاجة إن السطح المعدني ذات نفسه بيفقد كفاءته، بتعتمد على بريقه، وبمرور الوقت أو بسبب العوامل البيئية البريق بيقل، فبالتالي الكفاءة بتقل. خامس سؤال بيقول لي فسري لي ظاهرة السراب في المناطق الصحراوية دي وضعها ايه؟ اولا احنا زي ما احنا متفقين ان الهواء عبارة عن طبقات، وان الطبقات الاقرب من سطح الارض بتكون اعلى في درجة الحرارة، فبالتالي اقل ايه اقل كثافة. وانا عندي بيكون الطبقات اللي فوق بتكون اكبر كثافة، فبالتالي بيحدث انكسار للضوء. طيب لما يحدث انكسار للضوء ايه اللي بيحصل؟ بيحصل انكسار للضوء بزاوية اكبر من الزاوية الساقطة، وهكذا حتى تصل إلى زاوية أكبر من الزاوية الحرجة. فإيه اللي بيحصل هنا بقى؟ بيحصل انعكاس كلي للضوء، فبيظهر لي بقعة من الماء كأنها سراب. تاني حاجة مصباح ضوئي مغمور في سائل معامل انكساره المطلق جذر 2. عند تتبع مسار 4 أشعة ضوئية صدرت من المصباح وسقطت على سطح السائل، وده أن الشعاع الأول سقط عمودي على السطح فيمر مرور الكرام، والثاني سقط بزاوية 30، والثالث 45، والرابع 60. وضح ماذا يحدث لكل شعاع. قلنا الشعاع الأول مر مرور الكرام، ليه؟ لأنه هو ساقط بصورة عمودية. طيب الشعاع الثاني والثالث والرابع هنحلها ازاي؟ طالما جاب لي معامل انكسار يبقى أول حاجة نجيب الفاي سي. هنجيب الفاي سي اللي هو ساين فاي سي عبارة عن 1 على جذر 2، يبقى الفاي سي هنلاقيها بكام؟ ب45. طيب تاني شعاع ساقط بزاوية 30 عادي جدا بيحصل له انكسار بصورة عادية، ولكن زاوية الانكسار طبعا بتبقى أكبر من 45 بسبب اختلاف الأوساط. تاني حاجة عندي الشعاع الساقط بزاوية 45 بينكسر مماسا للسطح الفاصل. طيب والشعاع الرابع ماله؟ بيحصل له انعكاسا تاما لأنه ساقط أكبر من الزاوية الحرجة. بعد كده نمرة 3 الشكل المقابل يوضح مصدر ضوئي في قاع إناء به ماء. معامل انكسار 1.33 بيقول لي عدم نفاذ الضوء في المناطق دي. هنا كده الشعاع لحد هنا ايه؟ بيكون خلاص يعني دي سيتا.
طيب لو انا جيت خدت زاويه اكبر من كده ايه اللي بيحصل؟ بتكون اكبرها يعني بتكون اكبر من سيتا، فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ بيحصل انعكاس تام. طيب وهكذا برضو لو جيت اخدت زاويه اكبر هيحصل لها انعكاس تام. فهيكون الاجابه ازاي؟ لان في كلا المنطقتين A و B بيسقط الشعاع الضوئي بزاوية أكبر من الزاوية الحرجة، فبالتالي يحدث له انعكاس تام ولا ينفذ الضوء. عايز قيمة الزاوية على طول، يبقى ساين فاي سي بتساوي 1/3 شفت ساين المقدار ده، يبقى الفاي سي هتساوي 48.75 درجة. بعد كده نمرة 4 في الشكل المقابل ليفة ضوئية مغطاة بطبقة خارجية من مادة أخرى معامل انكسارها أقل من معامل انكسار مادة القلب، يمر بها شعاع ضوئي. يوضح لماذا لم يتغير اتجاه الشعاعين عند كل من البي والاس، وحدث انعكاس كلي عند الار والكيو، وتفضل الليفة المكونة من طبقتين عن تلك المكونة من طبقة واحدة. أول حاجة هنا بيقول لي ليه اتجاه الشعاع عند كل من بي واس لم يتغير. زي ما اتفقنا ان الشعاع الساقط خلال مادة معينة طالما نافذ للهواء بينفذ بنفس الكيفية عن طريق ايه؟ قانون سنل. الزاوية هنا المفروض تكون ايه؟ صفر، هو نازل عمودي. تاني حاجة بيقول لي ليه حدث انعكاس كلي للشعاع عند ار وكيو هنا وهنا. ليه؟ لان الشعاع جاي من وسط اكبر كثافه منتقل الى وسط اقل كثافه اللي فين؟ في الليفه الثانيه دي. تمام كده؟ فبالتالي وطبعا ساقط بزاويه اكبر من الزاويه الحرجه، فبالتالي حدث له انعكاس كلي. بيقول لي تفضل الليفه المكونه من طبقتين. ليه؟ لان الطبقه الخارجيه بتعكس لي الضوء المتسرب. فرضا في حصل ضوء متسرب فبتعيده مره اخرى عن طريق الانعكاس الكلي الى الليفه الداخليه، فبالتالي بزود من الكفاءه. نمرة 5 شكلين مقابلين يمثل منشوران عاكسين من نفس المادة، حيث منشور 2 مغطى بطبقة رقيقة من مادة شفافة أخرى. ما المادة التي يمكن أن يكون المنشور 2 مغطى بها، وأي المنشورين كفاءته أكبر ولماذا؟ اتفقنا إن المنشور بيغطى بطبقتين بس من مادتين، لا إما فلوريد الألمنيوم أو فلوريد المغنيسيوم أو الكريولايت. فلوريد الألمنيوم او الكريولايت. تمام. بيقول لي ايه الاكبر كفاءة؟ اللي مغطى بالطبقة اللي هو كام؟ نمرة 2، لان دي بتقلل لي من الفقد للاشعة الخارجة او الداخلة من والى المنشور. المقابل يمثل منشور عاكس يسقط شعاع ضوئي عمودي على احد اوجه. تتبع الرسم. زي ما اتفقنا ان انا بحدد انا ساقطه على ايه. انا ساقطه على الوتر، يبقى خلاص سقط هنا وهيجي هنا وهينفذ كده. تمام. ساقطه برضو على الوتر، هيروح هنا ويجي هنا وينفذ كده. تمام كده خلاص. وطبعا كل الزوايا دي بتكون زوايا ب45 تظبطوها بالمسطره. دلوقتي احنا بنحدد وتر ولا ضلع، وعليه بيكون الإجابات. نمرة 7 بيقول الشكل المقابل يمثل منشور ثلاثي قائم الزاوية متساوي الساقين، تسقط 3 أشعة مختلفة في اللون على أحد ضلعي الزاوية القائمة، فإذا خرج الشعاع الأصفر مماسا للوجه المقابل للقائمة وضح بالرسم مسار الشعاعين الأحمر والأزرق. دلوقتي أنا عارفة إن الطول الموجي للأحمر أكبر من الطول الموجي للأصفر أكبر من الطول الموجي للأزرق. تمام. يبقى الزاوية الحرجة للأحمر أكبر من الزاوية الحرجة للأصفر أكبر من الزاوية الحرجة للأزرق. دلوقتي هو قال لي إن الأصفر خرج بزاوية إيه؟ حرجة. طيب والأزرق بالنسبة لي هو هيبقى أقل من ده، فبالتالي هيحصل له انعكاس تام. دلوقتي هما كلهم ساقطين بنفس الزاوية. خلاص كده تمام. فدلوقتي ده وحصل له ان هو خرج مماس اللي هو الاصفر، فالازرق الزاويه المفروض الزاويه بتاعته تكون اقل من كده بكتير، فهو اكيد عدى الزاويه الحرجه بتاعته. ان الاصفر لو شفناها هنلاقي ان هو وصل لزاويته الحرجه، يبقى الازرق على طول ايه؟ هينعكس انعكاس تام. طب والاحمر؟ الاحمر اكبر من اللون الاصفر، فبالتالي لسه له وقت عشان يوصل للزاويه الحرجه بتاعته، لان دي مش زاويته الحرجه، فبالتالي هينكسر انكسار عادي جدا وهينكسر مبتعدا عن العمود. نمره 8 الشكل المقابل يمثل مصباح موضوع في قاع إناء يحتوي على طبقتين X و Y من سائلين معامل انفصالهما المطلق 2 و1.5 على الترتيب، ويسقط شعاع ضوئي من المصباح على السطح الفاصل بين السائلين. تتبع مسار الشعاع الضوئي مبينا هل يمكن أن يخرج للهواء أم لا. ان اكس 2 وان واي 1.5، فبالتالي ممكن ان هو ايه؟ ينكسر. طيب اولا احنا هنشوف الزاويه الحرجه. هنجيب الزاويه الحرجه تمام ما بين السطحين ده. دلوقتي انا لا عندي لا هواء ولا غيره، انا عندي سائلين، فهنجيب الزاويه الحرجه ازاي؟ ساين فاي سي عباره عن ان واي اللي انا رايحه له اللي هو ان واي على اللي انا جايه منه 1.5 على 2. تمام. يبقى هنجيب الفاي سي بالنسبه لهم عباره عن 84
كام 59 درجة. لحد كده تمام تمام. فبالتالي هيسقط الشعاع، هو جاي من وسط ايه اكبر الى وسط اقل كثافة، يبقى هينكسر مبتعدا عن العمود. يا ترى بقى هينكسر بمقدار قد ايه؟ انا عارفة ان 1 2 عبارة عن ساين اللي هي زاوية السقوط 35 على ساين سيتا. تمام. خلاص انا عارفة ان 1 على ان 2 اللي هي 1.5 على 2 بتساوي ساين 35 على ساين سيتا. انا بعوض تعويض مباشر بس في القوانين بس، مفيش حاجة. فهنجيب ان السيتا هنا هتطلع بكام؟ ب49 و89. لحد كده انا وصلت لحد هنا. انا عايزه اشوف بقى هل ان هو هينفذ ولا هينعكس. عن طريق ايه بقى؟ عن طريق ان انا هجيب الزاويه الحرجه ما بين الان واي بالنسبه للهواء. يبقى لازم هجيب الفاي سي بالنسبه للهواء. الفاي ساين فاي سي بالنسبة للهواء عبارة عن 1 على المعامل بتاعها اللي هو 1.5. هنلاقي إن الفاي سي للواي أو للهواء عبارة عن 41 طب هو ساقط بقد إيه؟ ساقط ب49. يبقى ينعكس انعكاسا تاما داخل السائل ولا يخرج للهواء. يبقى دلوقتي عشان نحل حاجة زي دي بنحدد الأوساط. طيب هو عايز ما بين إيه وإيه؟ هو عايز ما بين إن إكس وإن واي. يبقى خلاص هشوف في زاوية حرجة ولا لأ، علشان اشوف هل هيحصل للزاويه دي انعكاس كلي ولا مش هيحصل لها، ولا هي تنكسر انكسارا تاما ولا هي تنكسر انكسار عادي. تمام. خلاص انا عرفت ان هي انكسرت. طب هشوف مقدارها قد ايه عن طريق معامل الانكسار. بعد ما اشوف المقدار هعمل ايه؟ هنلاقي بقى ان انا وصلت للوسط ده والهواء على طول. يبقى احدد الزاويه الحرجه ما بين الوسط ده والهواء. فبالتالي هشوف بقى هل انت بقى هتنعكسي انعكاسا تاما ولا ان انت هتنكسري. نمرة 9 3 مصابيح وضعت متباعدة عند قاع حمام سباحة بأحد الفنادق. الأول يضيء بضوء أصفر، والثاني يضيء بضوء أحمر، والثالث يضيء بضوء أزرق. فتكونت على سطح الماء بقع دائرية ملونة مختلفة المساحة. رتب المصابيح تصاعديا حسب مساحة دائرة الضوء على سطح الماء، مع تفسير سبب اختلاف مساحة دائرة كل ضوء عن اللون الأول. دلوقتي عندنا أحمر وأصفر وأزرق، صح؟ تمام. طيب أنا عارفة إن الأحمر لمدة للريد أكبر من لمدة لليلو أكبر من لمدة للبلو. لحد كده تمام؟ تمام. طيب وعارفين إن العلاقة ما بين اللمدة والزاوية الحرجة للريد أكبر من الزاوية الحرجة لليلو أكبر من الزاوية الحرجة لإيه؟ للبلو. وزي ما احنا اتفقنا إن تان مالها بتتناسب برضو مع المقدار. يعني تان 90 بتزيد عن تان 10. تمام تمام. فدي كبيرة، فبالتالي التان بتاعتها ايه؟ هتبقى كبيرة. طيب التان هنا كمقدار المفروض هنا هيبقى البعد هنا ما بينهم عبارة عن ايه؟ عبارة عن مقدار كبير برضو. ازاي كده؟ دلوقتي لما جينا نشرح المثال قلنا ان انا هنا عندي بقعة دائرية. دلوقتي لما تكون الزاوية الحرجة هنا كده، دي كده الزاوية الحرجة، هنلاقي ان الثيتا مالها؟ هنلاقي ان هنا كده ار وهنا ده ايه؟ ده كده المقابل على الوتر. طيب لو جينا مثلا حددنا كده بالنسبة للبعد التاني هنلاقي ان المقدار ده زاد والمقدار ده كمان ايه؟ زاد. طيب لو حددنا بعد تاني هنلاقي ان المقدار ده بيزيد والمقدار ده بيزيد. طيب نلاحظ كده ان المقدار ده بيزيد قصاده ايه؟ قصاده ان مساحة الدايرة او البقعة الدائرية مالها بتزيد كمان. دلوقتي كل ما الزاوية الحرجة بتزيد كل لما قيم الزوايا هتزيد للزاوية الحرجة، فبالتالي البعد البقعة الدائرية اللي بتكونها او اللازمة عشان ان انا اخفيها هتكبر زيادة. طيب نمرة 10 الشكل المقابل يوضح شعاع ضوئي يسقط على السطح الفاصل بين الوسط 1 و2 ويمر خلال وسط 2 ليسقط على السطح الفاصل بين 2 و3 بزاوية تساوي الزاوية الحرجة بينهما. عايز قيمة الزاوية فاي اللي هي زاوية السقوط. وماذا يحدث للشعاع الضوئي الساقط على السطح الفاصل بين وسطين 2 و3 لو زادت قيمة فاي؟ وفسر إجابتك. سؤال زي ده يتحل ازاي؟ اولا عن طريق قانون سينل، زي ما اتفقنا لما يبقى عندنا اوساط وفي زوايا سقوط وزوايا خروج وزوايا انكسار وهكذا يبقى قانون سينل على طول. طيب دلوقتي لما اجي احل بقانون سينل هناخد ايه الاول؟ هناخد الجزء ده. ليه؟ لان ده يعتبر المعلوم. اول حاجه زاويه الخروج اللي هي 90 اللي هي تساوي كام؟ تساوي 1. طب فين زاويه السقوط؟ اهي زاويه السقوط دي بتساوي كام؟ محدش يقول لي سيتا. ليه؟ لان السيتا هنا دي بالتبادل مع دي فدي هتبقى سيتا. طيب المقدار ده كله على بعضه كام؟ 90. 90 ناقص سيتا. يبقى دلوقتي ان 2 ساين 90 ناقص سيتا بتساوي ان 3 اللي هي بره ساين 90 اللي هي بكام؟ بواحد، كأنها مش موجودة. هو قال لي هنا نلاحظ ان كوزين سيتا بتساوي
بتساوي ايه بقى؟ بتساوي المقدار ده ساين 90 ناقص سيتا. خلاص انا شلتها وحطيت مكانها كوزين سيتا. طيب ان 2 انا عايزه اتخلص منها، هقسمها يبقى ان 3 على ان 2. ان 3 بكام؟ ب1.2 على ان 2 ب1.4. شفت كوزين المقدار ده هنلاقي ان السيتا طلعت ب31. خلاص كده. يبقى دلوقتي هو عايز ايه؟ هو عايز الفاي. يبقى ان 1 ساين فاي بتساوي ان 2 ساين 31. خلاص ان 1 اللي هي 1.6 ساين فاي بتساوي ان 2 اللي هي كام هنا؟ 1.4 ساين 31. هنتخلص من المعامل بتاع الساين فاي، هنوديه الناحية التانية بإشارة مخالفة، وبعدين هنجيب شيفت ساين للمقدار ده اللي هو 1.4 ساين 31 على 1.6، هيطلع لنا ان الفاي عبارة عن 26.79. تاني سؤال بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي ماذا يحدث لإشعاع الضوء الساقط على السطح الفاصل لو زودنا قيمة الفاي؟ وفسر لي إجابتك. دلوقتي واحنا بنبص على الأوساط، ده وسط أكبر كثافة إلى وسط أقل كثافة. أنا دلوقتي زودت ده، لما ازود ده ايه اللي بيحصل؟ ده كمان هيزيد. تمام. طيب القيمة دي لما تزيد ايه اللي بيحصل؟ القيمة دي كمان ايه؟ هتزيد. طيب لما ازود القيمة دي هتاخد من مقدار نهو زاوية السقوط. طيب لما مثلا كانت الزاوية دي 50، ايه اللي حصل؟ كانت زاوية حرجة. طيب لما أقللها بقى تبقى 40، ايه اللي هيحصل؟ لما تبقى أقل من الزاوية الحرجة بتنكسر انكسار عادي جدا. طيب هي جاية من وسط أكبر كثافة اللي هو 1.4 لوسط أقل كثافة، يبقى تنكسر مبتعدا عن العمود. إنما بقى ناخد بالنا لو إن الزاوية دي بقى ذات نفسها دي لو أنا زودتها فرضا، يبقى ايه اللي هيحصل؟ هيحصل انعكاس ايه؟ انعكاس تام. يبقى إجابة السؤال ده عند زيادة قيمة الزاوية فاي يؤدي إلى أن الزاوية سيتا بتزداد، وعندما تزداد قيمة الزاوية سيتا فيؤدي إلى نقص قيمة الزاوية عن فاي سي اللي هي الزاوية التانية دي عن فاي سي، فبالتالي خلاص هي أقل من الزاوية الحرجة فيحصل لها انكسار مبتعدة عن العمود. نيجي بقى لأنماط جديدة من الأسئلة. اختر إجابتين من بين الإجابات المعطاة. عندي منشورين ثلاثيين 1 و2 من مادتين مختلفتين وضعا متلاصقين تماما، ومر شعاع ضوئي في اتجاه المنشور 2 الذي معامل انكسار 1.35، فأخذ المسار الموضح. عايز معامل الانكسار المطلق. بيقول لي يا ترى معامل الانكسار المطلق واحد هيبقى ايه؟ اولا الانكسار المطلق يعني بالنسبه للهواء معامل الانكسار المطلق لازم هيكون ايه؟ اكبر من ده، عشان ده ايه؟ جاي من وسط اكبر كثافه الى وسط اقل كثافه، يبقى اكيد ده كان ايه؟ 1.35. طيب هنا ده كبير وده كبير، بس يا ترى هو كده ولا لا؟ اولا هو ساقط بزاويه مقدارها قد ايه؟ هو جاب لي ان ده مثلث 50 يبقى ده 40، وده 90 يبقى ده 50. تمام. وده كده 90 يبقى ده 40. خلاص كده تمام. يبقى ان 1 ساين كام؟ ساين 40 بتساوي ان 2 اللي هي 1.35 ساين كام؟ ساين 90 بواحد. تمام. يبقى ان 1 بتساوي 1.35 على ساين 40. الكلام ده بيساوي 2.1. يبقى نمرة ب معانا. تاني حاجة بيقول لي معامل الانكسار النسبي من الوسط 1 ل2. ان 1.2 بتساوي اللي هي ان 2 على ان 1 اللي هي بتساوي ايه؟ ان 2 بكام؟ ب1.35 على 2.1 هتطلع لي 64%. يبقى نمرة ج هي الإجابة الصحيحة. نمرة 2 في الحالات الآتية يسقط شعاع ضوئي على السطح الفاصل بين الوسطين والزاوية فاي أكبر من الزاوية الحرجة بين الوسطين. أي من الحالات الآتية يحدث انعكاس كلي للضوء؟ أولا الهواء السخن بيكون إيه؟ أقل، وهنا الهواء البارد أكبر كثافة. تمام. الزجاج للهواء ينفع، من الهواء البارد من أكبر للهواء السخن برضو ينفع، إنما هنا الزاوية جاية من الهواء للزجاج يبقى غلط لأن ده من وسط أقل كثافة لوسط أكبر كثافة. نمرة ه بقى اللي هي لسه بيقول لي هواء لمادة اللي فيها ضوئية، لا غلط، لأن المادة اللي فيها الضوئية بتكون أكبر بالنسبة لمعامل الانكسار. نمرة 2 ضع أمام كل عبارة من عبارات رقم الشكل المعبر عنها. ينعكس الشعاع انعكاس كلي عند جانبين مختلفين للمنشور. أمتى؟ لما يسقط على الوتر يبقى الشكل واحد على طول. يغير الشعاع مساره بزاوية 180 يبقى الشكل واحد برضو. ليه؟ لأن هو ساقط هنا على الوتر زي ما اتفقنا في الشرح. يغير الشعاع مساره بزاوية 90 يبقى الشكل 2. نمرة 4 بيقول لي زاويتي سقوط الشعاع داخل المنشور هو 45 و0، في زاويتين بس يبقى على طول نمرة 2. ده
تاني حاجة هنعرفها ازاي. سقوط الشعاع هنا الزاوية سقطت بقد ايه؟ سقطت ب45. تمام، دي كده ايه زاوية السقوط الأولى. زاوية السقوط التانية سقطت هنا بقد ايه؟ بمقدار الصفر. هنا سقطت على الضلع التاني بمقدار الصفر، لأن هنا ايه منطبقة على العمود. تمام، يبقى ناخد بالنا من النقطة دي. نمرة 5، يمثل الشعاع ما يحدث داخل منظار الميادين. طبعا قلنا نمرة 1 اللي هو بيسقط على الوجه وبستخدم فيها منشورين عاكسين. وبكده نكون خلصنا تمارين كتاب الامتحان كاملة.